مبروك عواشرك. علينا وعليك. صوم وتعاود باش ما تمنيتي ان شاء الله. سلامة كل ما كتمناي. انا وياك ان شاء الله. بارك الله فيك، شكرا كاين شي بزاف. شباكيه، كاين شي حداقه؟ كلشي كاين. اش درتي؟ اش وجدتي؟ موجود الخير. وجدنا الشباكيه، البريوات، سلو، كلشي كاين. واش انت اللي وجدتيه ولا؟ لا، انا اللي وجدت والله، لا انا. ما شاء الله عليك، الله يبارك. بارك الله فيك، لا انتم يخليك. اش من مدينه؟ اش من مدينه؟ من مكناس. مكناس. كاين شي حمام معمر؟ كلشي موجود الحمد لله، الخير موجود. ايوا الله يبارك لكم والله يتقبل منا ومنكم. الله يكبر بك، شكرا، بارك الله فيك. يلا احتراماتي، السلام عليكم. لا شكرا، الله يكبر بك، عواشركم مبروكه مراخ. ياك؟ لا، أول مرة. قلتي لي عافاك لما طلعني، ياك؟ آه. مرحبا بك. الله يخليك، شكرا. دايرة بخير؟ الحمد لله. نهار كبير هذا. شكون اللي كيضوي عليك؟ شكون؟ صاحبتي. بغاتك تباني زوينه. الا زقري عليها، الا ما تهريهاش. والله يخليكم ديما ضاحكين ناشطين. هذه هي الصحبة. وابنات صاحبتك جات ضوات عليك، الله يضوي عليها. آمين آمين آمين. الله يسهل عليها، الله يسهل عليها حتى هي، حيت هذا الوقت هذا صعيب، الانسان يبغي لك الخير صعيب. آمين آمين، شكرا، ربي يخليك. من الصباح وانا كنصيفط لك انا باش نطلعها من الصباح هي كتصيفط لك هي باش تطلعني انا. ياك سبحان الله. كتسمعني؟ وهي مزوجة. هي كتطلع من ال compte ديالها باش نطلع انا. هي مزوجة. هي مازال هي مزوجة. ما مزوجاش ولكن ما باغاش. لا ما باغاش. مزوجوها؟ لا لا. ايوا تزوجي انت بعدا. هي ما باغاش تتزوج. تزوجي انت بعدا. نفرحوا حنايا ونشوفوا هي. ان شاء الله. اسمك الله. ماشي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء فايته مزوجه ولا اول مرة؟ مطلقه. déjà كنت مزوجه. مطلقه. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ 22. 22 مطلقه. اش من عمر تزوجتي بالسلامة؟ تزوجت غير مده قليله وطلقت. اش من عمر؟ 20. مزيان. واش زواج الوالدين ولا انت تزوجتي؟ ما بينه وبين الصراحة. اش ما بينه وبين؟ تلصقي في الوالدين وانت اللي باغا تزوجي؟ لا لا لا، المهم هو من العائلة. اييه، ولكن انت كنتي باغا ولا ما كنتيش؟ كنت باغا. ايوا ما تبقاش تدوري ليا في واحد الحلقة خاوية، ماشي مشكل واخا. وانت فين ساكنة؟ قنيطره. قنيطره. قنيطره في الحوزيه؟ لا، في اسواق السلام. كتعرفي الحوزيه؟ كنعرفها. الحوزيه عرفتها. لا، كنسلم على شي ناس في الحوزيه كيعرفوني مزيان، حدا station زيز، كنحبهم وكنبغيهم، كنبغيهم وبغيت ندير لهم هاد dédicace، تحياتي ليهم. واخا فاطمة الزهراء 22 عام، ساكنة في قنيطره، وانت حاليا ياك ما عندك شي بليه؟ لا ابدا. ما عندك حتى شي بليه ياك؟ ما كتكمي، ما كدير شي شيشة، لا مصيبة كحلة لا والو؟ لا الحمد لله. وكي دايرة مع الصلاة، كتصلي شوية ولا والو؟ كنصليو ضروري من الصلاة. مزيان، هادشي تيبشر بالخير. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمرو؟ ما سمعتكش السي فقيه. هاد السيد ان شاء الله باذن الله، هاد الفارس الاحلام هذا شحال خصو يكون في عمره؟ حكيمه، شكرا. 30. شحال؟ 30، 32. من 30 عام حتى 32 عام، ها؟ اه، من 30 للفوق ما عنديش مشكل. من 30 لفوق، واخا. وشنو المواصفات؟ الصراحة ما يكونش مبلي. و زعما يكون طويل، حيت انا طويله، يكون طويل عليا، ما يكونش قصير. شحال فيك في الطول؟ ويكون متر 67. واهم حاجة من عندي هادشي كامل هو يكون تيخاف الله. الا كان تيخاف الله غيخاف عليا حتى انا. هذه هي اللي لان ما كنركز. كانش كيخاف خوف الله، الا ما كانش راه ما يخافكش انت، ما خافش هو الله عاد يخافك انت. داكشي اللي كاين، ما يكونش مبلي. ما يكونش مبلي، يكون معقول. ويكون قاري. أنا يكون قاري. يكون قاري، واخا. نشوفوا شي ولد الناس هنا. والله حتى انا والله ما انت ما عجبنيش ال profil ديالك. انا نقول لك بغينا شي ولد الناس يكون في هذه المواصفات، يكون مسكول شويه، ماشي قلنا غيكون مهندس ولا محامي ولا فهمتي؟ الا كان محامي مزيان. إيه، هو ما قلناش ثاني يكون داك القراية اللي هي فايقه، يكون انسان فايق، هادشي اللي كاين. باقا ليا عامين على la licence ديالي، علاه بغيتو يكون قاري؟ قلت لك كنقرا القانون، بقات لي عامين على la licence، علاه بغيتو قاري؟ باش ما نلقاش معاه مشكل. قداش قاري؟ قداش تقريبا؟ المهم عنده شي رتبه في حياته، ما يكونش زعما ما قاريش. قداش تقريبا؟ باش نعرف قداش تقريبا هاد القراية اللي كتقصدي تقريبا. من الفوق، من البكالوريا الفوق. من البكالوريا الفوق. واخا، نشوفوا هاد السيد هذا. انا عافاك انا مهتم، عافاك انا مهتم، انا بغيتها. زيد انا عندك اخويا ما compte privé. شحال من واحد بغيت نطلعوا عنده compte privé. زيد زيد زيد، نشوفوا هاد التعليقات اللي مصيفطين هنا. بغينا شي اخ مهتم ومعقول. انا قاري، اللي قاري يقول لي انا قاري، كلشي غيولي قاري. بلاتي، انا قاري، بلاتي نشوف هاد السيد قال لي انا قاري. اطلع اخويا سعيد، نشوف هاد السيد هذا قال لك انا قاري، نشوف واش قاري. السلام عليكم سي سعيد. عليكم السلام السي فقيه، بخير؟ رمضان مبارك خويا. الله يبارك فيك خويا، علينا وعليك، الله يحفظك. والسلامة بكل ما كتمنى. امين خويا الفقيه، الله يحفظك، راك الله عزيز يعطيك وغالي. الصحة جديدة والله يوفقك الخير، ونطلبوا الله تعالى نشوفوك ديما الفوق الفوق. امين اخويا العزيز، الله يحفظك، الله يبارك. ونورنا بالكاميرا، الله علينا. ينورك، نورنا بالكاميرا. علينا وعليك، حتى تدخل لك بالصحة والسلامه. نورنا في الشاشه. الله نورنا في الله. الشاشه، نورنا في الشاشة بوجهك. بلاتي نشعل الضوء. اييه، شعل الضو خويا، مرحبا. انت قاري؟ اخويا شوية القرايه، شويه، ما قاريش بزاف. حيت قلتي لي انا قاري، داكشي علاش طلعتك. وانا ما فيتش الباك. حيت كتبتي لي انا قاري، اش قاري؟ وقاري الحمد لله، قاري اللغة العربيه، الفرنسيه، قاري كل شيء. واخا، دير كاميرا، دير كاميرا. واخا سي فقيه. حيت دابا كلها وهذيك انا قاري، كلش كيقصد بها. كيفاش السي فقيه؟ ما سمعتكش. كل واش قاري، كاين اللي قاري باندي، كاين اللي قاري القوالب، كاين اللي قاري اللغه. لا حاشا لله، لا، قاري الحمد لله، ولكن فهمت. لا، ماشي عليك انت. انا كنقول على وحدين اخرين، فهمتي؟ كله كيقول، كله باش كيقول ديك انا قاري، فهمتي؟ انا صيفطت الكاميرا خويا، تصيفط تطلع معنا. اه، عاود. راه صيفطت الكاميرا. ما طلعش لي، عاود صيفط لي الله يحفظك. راه صيفطها كدابا، عندي حق مرة واحدة نصيفطها لك. ما يمكنش، ما بغاش طلع لي السي فقيه، ولا ما عرفت كيفاش. عاود صيفط لي الله يحفظك. ماشي مشكل. لا، انا عندي حق نصيفطها مره، فهمتي؟ حيت خصني نبقى نتسنى دابا واحد 2 دقائق اخرين باش نعاود نصيفطها لك. راه ساهله، غتكليكي على التصويره ديالك وغدير الكاميرا غتشعلها. ما يمكنش. بغينا شي ولد الناس يكون قاري معقول، القراية، بغينا القراية ديال الكراس ديال المدرسه، فهمتي؟ نشوفوا اللي قاري ومعقول يكتب لي. انا واحد قال لي bac plus 11، كاينه bac plus 11 كاينه. انا ingénieur، بلاتي نشوفوا. قال لي انا ingénieur. طلع اخويا. ingénieur. ingénieur، طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. تحياتي اخويا ال ingénieur. كي داير؟ بخير؟ فين قريتي ingénieur اخويا؟ école محمديه des ingénieurs سي فقيه. واجي نسولك، قريتي بالفرنسي؟ دير الكاميرا بعد، الكاميرا ديالك، الكاميرا ديالك، الكاميرا ديالك اخويا. درت سي فقيه، درت. واخا، انا غنعطيك واحد السؤال بسيط وجاوبني. مرحبا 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 سي فقيه. كتسمعني؟ انا غير باش تعرف ال domaine ديال كنسمعك، غير باش تعرف ال domaine ديال génie civil في les travaux routiers، spécialité les travaux routiers. الا كانوا الناس كيعرفوا ال domaine راه غايقولوا لك. اخويا راه ما عندكش ال connexion بعدا، حاول تحول. اسمح لي. تحول تحول. دابا مزيان اسي فقيه؟ الا قدرتي تحول. دابا مزيان، دابا ça va، ça marche. بقيتي غير في بلاصتك، ما حاولتيش دير شي دابا مزيان؟ الا قدرتي تحول انت تحول. دابا ça va سي فقيه، انا تحولت دابا، ça va. بالعمى ما تحولتي، بقيتي في بلاصتك، درتي غير هاك حازيتي. هانت لا، حيت راني ماكتيفي 4G دابا، راه حيدت الويفي، ماكتيفي 4G. صافي دابا مزيان، دابا مزيان. هضر مع السيده، هضري مع اختي، هضري معاه. مرحبا اختي، كي دايرة؟ ça va؟ بخير؟ ça va الحمد لله اختي، بخير. كما قلت لك اختي، انا عندي bac plus 5، cycle d'ingénieur في les travaux routiers، في génie civil. الاصل من فاس، خدام في كازا. و spécialité راك عارفه. عندي 30 عام. 30 عام اختي. انت فايتك مزوج؟ لا لا سي فقيه، لا لا. ما نبليش. لا لا الحمد لله سي فقيه، راه تكون باينة من وجه بنادم كيبان. شنو هما الشروط ديالك؟ شنو هما الشروط ديالك؟ ما كاينش شي شروط spécifiques اختي، غير تكون الانسانة مثل الاصل وقاريه فهمتي، اللي تهلا فيك، اللي تكون قارية كتاب الله، هو الاساس، هو اول حاجة بعدا. داكشي اللي كاين. اما القراية ديالنا حنا راه كنقراو غير باش كنخدموا ونتنوروا قبل الانسان ما يبقاش امي. اما القراية الاساسية هي يكون بنادم قريب الله سبحانه وتعالى. خاص يكون الواحد واعي في عقله وصافي. voilà. انا اختي راه كنت حتى انا كنت اسير فقيرة قاري الاخر كتاب الله سبحانه وتعالى، قاري قران. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. هادشي اللي كاين. ما شاء الله عليك. الصلاة راه فوقتها، الصلاة راه فوقتها، اهم حاجة، اهم شرط. هاد السيدة بناوين مع المعقول. ان شاء الله الا كتب السي الفقيه، راك عارف خص الانسان تكون واحد la base. la base حنا بحال في ال domaine ديالنا la base كنديروا la base، الا كانت la base ديال ال projet مزيانه راه كيطلع projet ناضي. و la base هي الانسان خصو يتفاهم على les détails. الا كان الانسان فاهم والنية ديالو صافية. كيعيطوا عليه الكفار. الو برينسيبي، شكرا، انا درت لك abonner. شكرا خويا برينسيبي، شكرا. الو خويا، الو. oui خويا، les appels كيجوني، les appels téléphone كيقطعوا. عرفتهم كفار يعيطوا لك، عرفتهم. كمل اخويا. قلت لك السي الفقيه، راه النية هي الاساس. الا كانت النية ديالك صافية مع الله سبحانه وتعالى وكانت النية معقولة على الزواج، راه ما راك عارف الانسان خصو يكون معقول au départ وتكون النية ديالو صافية والحمد لله. اش بالك اختي غير ساقله ساكته، اش بان لك؟ صراحة ماشي الذوق ديالي وصافي، c'est pas la peine. ماشي مشكل اختي، مرحبا. ويلي لا الذوق ديالي ملا pistache. شوف سي فقيه، عادي، راه عادي جدا، راه الانسان. قلتي بغيتي الراجل قاري، ها هو قاري، مربي مربي، ما مبليش ما مبليش. ما عجبنيش وصافي. مرحبا اختي. ما مرحبا. عجبكش ما عجبكش، هذه حاجة واحدة اخرى. ماشي مشكل السي فقيه، الله يودي، ماشي مشكل. ما عجبكش، هذه بوحدها، هذه حاجة اخرى. مرحبا سي، مرحبا سي فقيه، ما كاينش مشكل. نديروا معاه واحد الفرصة اخرى. انا درت لك abonner، سمعتي؟ مرحبا سي فقيه. نعاود نطلعك اخويا، مرحبا بك خويا. مرحبا مرحبا سي فقيه، مرحبا. مرحبا خويا. متشرفين. انا غندير معاك واحد الفرصة اخرى، لان كلشي درت مع السيده، درت معاك قبيلة بزاف د الفرص. انا غندير معاك واحد الفرصة اخرى لانها من حقك. الا ما ارتاح، ما عجبكش، كيبقى الاعجاب ثاني حاجة بوحده اخرى، من حقك. السيدة ما عجبهاش ما عجبهاش. ماشي. الا كانت ما ارتحيتي ليش، من حقك، من حقك. راه ماشي البنت من اول دقه غنطلعوا لها شي راجل غتبغيه ولا غتبغي تزوج به، راه كيبقى اختيارها هي. اسمح لي، راه البنات راه كيجيوهم كل نهار، كيجيهم جوج، ثلاثه، اربعه، يجيو يخطبوا فيهم ما كيقبلوش. راه السيدة راه يلا واحد السيد طلع ما عجبهاش، ما ارتاحليش، حتى هو مزيان، حتى هو ولد الناس، الله يسهل عليه، غادي يشوف يجيب ليه الله بنت في رزقه، وحتى هي غيدي ليه في رزقها، صافي، هذا هو اللي كاين. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه؟ يكون قاري يقول لي انا قاري، يكون قاري يقول لي انا قاري. نشوفوا شي قاري اخر. ها القاري هذا الاول هذا، رزقه هو هذا. نشوفوا شي قاري اخر. انا قاري. نشوفوا هذا السيد هذا، عبد الجبار. طلع السي عبد الجبار، عبد الجبار طلع اخويا. السلام عليكم سي عبد الجبار. السلام عليكم سي الفقيه، اش اخبارك؟ هاني؟ تحياتي اخويا العزيز، مبروك عواشرك. لينا وعليك ان شاء الله باش ما تمنيت. والسلامة بكل ما كتمنى. الله يكبر بك السي الفقيه. والله يبارك لك في الاسرة ديالك والعائلة ديالك. ان شاء الله لينا وليك ان شاء الله ولك بالمثل ولجميع امه يا محمد. ربي امين. انت اش قاري؟ خويا قاري في المغرب. ايه، انا عرفتك في المغرب. اش انا قاري؟ عندي bac scientifique وعندي DEUG في l'anglais. دير اخا كاميرا بعدا، دير كاميرا دير. صيفط عليه الفقيه. صيفطها لك، صيفطها لك. دابا مزيان؟ دابا مزيان. اشنو قاري؟ انا عندي bac scientifique الفقيه في sciences physiques، راه تعرفوا. وعندي ديبلوم ديال ال qualité، عندي ديبلوم ديال ال transport logistique، عندي l'anglais. كتهضر ب l'anglais؟ اه. كتهضري انت ب l'anglais؟ لا، l'anglais لا. ايه، شفتي؟ ايوا انت هذا فايتك بالغزه. ضاعت. ماشي راجل هو اللي فيكم على من المرأة. ايوا مرحبا مرحبا. وانت speak English؟ اه، شوية وصافي، ماشي داكشي اللي بغيت. How are you? I'm good. Nice to meet you. Nice to meet you too, bro. قول لي شي جملة ب l'anglais، قول لهاد الناس مرحبا بكم في هذا البرنامج عند الفقيه، قول لهم مرحبا بكم تزوجوا، قول لهم ب l'anglais. مرحبا سي فقيه. يلا سير قول لهم. Ladies and gentlemen, welcome to program of marriage here with معاذ فقيه. تحياتي ليك السي فقيه، بارك عليك. ترى عرفتي راه تخلطات l'anglais الفقيه. لا والله تا l'anglais نقية بالله. ياك؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك. عرفتي الله شحال انا بغيت نطلع معك قريتي l'anglais الفقيه. فين قريتي l'anglais؟ في المغرب؟ اه، قريت في المغرب. مزيان، وما خرجتيش على برا؟ راني في اسبانيا. اسبانيا، خدام في ال domaine ديالك نيت؟ اي الله يهديك الفقيه، من domaine لا جلتي لهنا اسبانيا ما عندك لا domaine ديال القراية لا والو. لا اله الا الله. ودابا حاليا عندك الاوراق؟ عندي الاوراق الحمد لله، انا طبيب. طبيب انت؟ ديال طبيب؟ الدجاج، ديال الدجاج، والله العظيم اودي الفقيه تندير ال qualité ديال الدجاج. ماشي مشكل، ماشي ماشي مشكل. كيضحك، كيتسحبني يتفلى لك. والله العظيم ديال الفقيه، تندير خدام في واحد الشركة ديال الدجاج، تنشوف لهم الدجاج واش صحيح ولا مريض. هادي. هاديك. زعما كتشوف واش مريض ياك ولا؟ هاي لا، ماشي واش مريض ولا واش صالح للماكله ولا ما صالح. دابا نتوما بلا كون ما كنتوش نتوما كون متنا حنا. ودي الله يهديك، راه حنا اللي خارجين للارض. والله العظيم ما كذبتي. والله العظيم. اختي اش بان لك اختي؟ حتى هو ماشي style ديالك. لا، style ديالي. دخلنا عليك بالله. عجبتيني، ارتحيت لك، ضحوكي ضحوكي واللي في قلبك على لسانك مبشور. انا الواحد اللي ارتحيت له ارتحيت ليه، ما ارتحيتش ليه ما ارتحيتش. الله يكبر بك اختي، الله يكثر من مثالك. حيت بنتي لي غا دايرها كنهضر معاه، هو كنهضر معاه وتيديرها فيه. وعجبتها الفقي واسف فقي والله. لا هي حاله. وقف. يعني عجبك، ارتحيتي ليه؟ اه. وهضر معاه، قول لها الو وهي تقول لك الو. واسي الفقيه. هضر معاها، قول لها شنو الشروط السلام ديالك. عليكم، كيفاش اخبارك؟ الحمد لله بخير، انت ça va؟ لاباس؟ الله يكبر بك. شنو كديري حاليا؟ انت في قنيطره، كتقراي في قنيطره؟ اه. دابا شنو كتقراي حاليا؟ شنو قنيطرة، القانون، ال droit. ال droit في français ولا بالعربية؟ الو. هادي فانا. الاخت ادبية استاذ. او السادة، الو. الو. هاني. دابا هاني. كتسمع؟ نعم. كتسمعينا ياك؟ كنسمعكم. ها هضر معاها كتسمع. قلت لك شنو دايرة ال droit في français لا ولا بالعربية؟ لا، بالعربيه. مزيان، ادبية ياك؟ اه. مزيان، الله يسير. هي وشنو بغيتي انت في هاد الزوج هذا اللي كتمنى ان شاء الله؟ شنو بغيتي؟ قلتي يكون من انا بغيت 29 ل يكون 30. خاف الله، هذه ضروري، حاجة ضرورية. صافي، هادو هما الشروط اللي عندك؟ المهم عندي هما هادو. انت الشروط ديالك شنو هما؟ الشروط هادوك خصنا نهضروا فيهم غير انا وياك، هذيك حاجة اخرى. لا، دابا انت غتقول لها الشروط اللي هما هذوك اللي من الفوق سطحيين، خاصك تقولهم باش هي تعرف واش شروطك انت قابلهم ولا لا. ومرحبا سي الفقيه. هي كتهضر على الشروط زعما ال principales، لا الكبار ياك؟ هي. شروط، اول حاجة الاحترام، و انت تكوني تخافي الله، والرجل راه فوق كل شيء، يعني راجلك خصك تحترمه. داكشي اللي كاين. و عارفك غادي تكوني انت من هذاك ال génération ديال open mind وبحال متفتحين، ولكن ثاني ما نتفتحوش لواحد الدرجة باش نخسروا بعضياتنا ولا نخسروا روسنا. تبان لك السي الفقيه هضره في الصميم ولا لا؟ هضره في الصميم، راه الزواج هذا صحابك كتفليا، الزواج هذا راه بطبيعة الحال. ايه. ضروري. وزيد، عندك شي شروط اخرين دابا ولا صافي؟ انا هما هادو اللي عندي، قلتهم السي الفقيه في الاول. يمكن السي الفقيه اللي جاب الله التيسير. ياك؟ اش بان لك اختي؟ مرحبا، الله يسخر. الله يسخر. ايوا شوف. تحياتي أنت لك اختي. اسمعني يا سي الفقيه. اسمعني، انا راني مزوج. هذا ما كان المسامحة، أول مرة نطلع معك الفقيه. تصدم. أنا سي الفقيه راني مزوج ومراتي هي حدايا كتسمع. اش بان لك؟ طلعنا بغينا نسلموا عليك، صدقتي مطلعنا وبغيتي تتزوجنا يا استاذ، فين بغا نزيدوا مع الثانية ولا راه حصله؟ يعني غيطلع لي الدم السي الفقيه، غادي نبداو كاينه دابا وما غاديش نبقاو ننشطوا معاه. اختي. اختي فاطمه، غير اسمح لي وصافي، ضحكت معك شوية وصافي، والله يسهل امرك ونتمناو لك ان شاء الله شي ولد الناس اللي يكون. عباد الله. ضحكت عباد اللي كانوا الله. كيتسناو هاد القضيه، المشكل ماشي فيها هي، عادي، رجال عطا الله، كيمشي واحد كيجيو 10، ولكن شوف les commentaires، عباد الله. راه لا، هادشي قلة الادب هادي. اه، حنا راه حنا زعما مغاربة ومسلمين ورمضان غيدخل ان شاء الله، ما كنشوفوش بعضياتنا بهاد الطريقه، حشومه. شكون اللي تشفى فيها؟ وانت les commentaires، قرا les commentaires على هادشي علاش تنقولوا بغينا السيدة بنادم قاري. كتقلب على رزقها بحالها بحال اي وحده، كاع دوك اللي كيكتبوا انا راه باغيين يطلعوا يتزوجوا. فين العيب في الموضوع؟ فين المشكل؟ ايوا هبط كاع عندنا راس. سي الفقيه، شكرا، سمح لينا على هاد يمكن. سمحي لي اختي، سمحي لي، مسحيها فيا اختي، سمحي لي، سمحي لي اختي، الله يسهل عليك اختي.